الملاهي والمعارض وفي غيرها، ونسمع ولله الأمر من قبل ومن بعد. وما أقبحها وما أسوأها حينما ترى على الرجل مظاهر الاستقامة والدين، فإذا حضر في صالة أفراح وشغلوا هذه الشيلات قام أمام الناس يهز ردفه ويتراقص. لا حول ولا قوة إلا بالله. أين الوقار؟ أين الدين؟ أين الاستقامة؟ أين الزهد؟ الشيلات هذه، والله هذه الشيلات خطيرة. شوف، إذا شابهت الأغاني والمؤثرات مثل الموسيقى، الخلفيات مثل الموسيقى، حرام تأخذ حكم الموسيقى. والآن في الواتساب حطوا شيلات، في الاستراحات شيلات، شباب يرقصون على الشيلات، ما أدري إيش، خلاص صار غنى ورقص وملاهي. فضيلة الشيخ وفقكم الله، يقول السائل، يقول: انتشر بين بعض الناس بديل للأغاني وهو ما يسمى بالشيلات، ما شاء الله الشيلات هي أغاني، نعم، التي فيها دفوف وقد انفتن بها بعض الناس. نسأل الله العافية. هذه أشد أنواع الأغاني، الشيلة والدفوف والأشياء دي، هذه أشد أنواع الأغاني. بقط ولا تزعلون علي، ولا يجتمع حتى مع الشيلات التالية هذه، لأنها من أنواع الغنى. والآهات التي الآن ملأت الأسواق بدعوى أنها أناشيد إسلامية، وهي إلى الأغاني أقرب وإلى إمراض القلب أقرب. آهات وأنين وأصوات بشرية ومؤثرات صوتية وإيقاعات يسمونها بشرية، المحصلة أنها تؤثر كتأثير الموسيقى في القلب، وهي من الخضوع ومما يمرض القلب. فمن أراد لقلبه الأناشيد لكنها مصحوبة بالدفوف والطبول، فما حكم ذلك؟ لا يجوز الاستماع إليها ما دامت مصحوبة بهذا. أما إذا كانت خالية من ذلك فينظر إلى موضوع الأنشودة، هل هو سليم أو غير سليم.